القصائد يعني تحتوي حقيقة على لحن وإيقاع ونغم، والبعض منها يؤدى على مسرح ومؤثرات صوتية ودي جي وموسيقى، بعضها أيضا يحتوي ربما، والبعض منها يعني ربما الشاعر أو الرادود يدخل بعض الكلمات أو بعض الفقرات يعني فيها نوع من غزلي عاطفي. هذا طبعا يتعدى أو يتخطى يعني مسألة أهل البيت إلى غيرهم، فالجواب سمعت السيد إلى حول هذه المسألة. نعم، طبعا للأسف نقول بأنه قد اشتملت كثير من لا نعمم طبعا، وإنما نقول الكثير إن لم يكن الأكثر من القصائد اليوم على عرف سائد وسياق صار أنه يعني متبع، وهو مثل ما تفضلتم أن يكون هناك مسرح يعني ودي جي وإيقاع معين ومؤثرات صوتية وموسيقية، وبالتالي أنه تحول الحسين عليه السلام إلى أنه هذه الأمور ترجيع وتطريب في الأداء ومسرح، وحتى اللطم أصبح وبات إيقاعا بحد ذاته. اللطم لما الإمام الباقر عليه السلام يقول أنه من مصادق الجزاء أيضا اللطم على الوجوه أو على الصدور، أو أنه الفاطميات شققنا الجيوب ولطمنا الخدود. عادة اللطم في كلمات أهل البيت أنه اللطم التلقائي العفوي، مو اللي تحول لي أنت إلى إيقاع، مو اللي تحول لي إلى صار اللطم بهذه الدقة الواحدة إلى صار أنه ممزوج بمؤثر موسيقي ولحن أدائي ويطلع إلى الجمهور وإلى المتلقي. يعني في الحقيقة الجواب على يعني هذا السؤال أنه هذه القصائد هل يجوز الاستماع إليها من عدمه؟ طبعا هنا تفصيل، يعني لا يجوز مطلقا ولا هو أنه يعني حرام مطلقا. القصائد التي تكون من هذا النمط على ألحان غنائية، على أطوار غنائية، الألحان الغنائية يعني هي القصيدة ملحنة ضمن طور، هذا الطور هو مستخدم كان في الغناء. هذا معنى أن القصيدة ها هنا على طور غنائي. طبعا الغناء هو الكيفية في تعريف السيد الثاني حفظه الله أنه هو الكيفية اللهوية التي تؤدى على أطوار أهل اللهو واللعب، تؤدى على أطوار أهل اللهو والكيفية لهوية، هذه تؤدى على أطوار اللهو واللعب. فتكون هذه القصيدة على طور غنائي، على طور غنائي أو يشبه الطور الغنائي، يشبه الطور الغنائي. إذا كانت على أطوار وألحان المغنين أو على الأطوار وألحان الأغنيات، يعني هذه القصيدة الملحنة، فهي حرام باعتبار صارت غناء، مصداق من مصادق الغناء، لأن طورها طور غنائي على نفس طور الغناء أو يشبه طور الطور الغنائي الموجود. والغناء لا يختص سيد الكريم فقط بالأغنيات أنه هذه التي متعارفة عند أهل الفسوق وأهل الفجور وأهل اللهو واللعب، يعني بهكذا مستوى من الطرب، وأنه الرقص. الغناء ليس فقط هذا هو المحرم أو الذي يدخل تحت الغناء. القرآن إذا قرأته أنت بطور وإيقاع غنائي أو على لحن أغنية صار القرآن حرام هنا قراءته يعني فضلا على القصائد. فالغناء شامل لكل ما يكون فيه الأداء بكيفية لهوية تكون على أطوار أهل الغناء، على أطوار أهل الغناء. واحد يقول هو ما جاي يؤدي بكيفية لهوية، صح، لكن جاي يؤدي بطور غنائي، أن قصيدته في أدائها، هذه القصيدة للرادود الذي في صدد هو إلقائها، أنه ألقاها بطور غنائي أو شبيه بالغناء. إذا كان شخص هذا الموضوع أنه طور غنائي أو شبيه بالغناء، فالاستماع قراءتها والاستماع إليها سوف يكون ماذا؟ والمشاركة فيها سوف يكون حرام.
لأنه ماذا؟ لأنها تدخل ضمن الغناء باعتبار أن القصيدة على طور غنائي. هذا أولا. نعم. هذا إذا شخص موضوع أنه الأداء بطور غنائي، أداها الرادود بطور غنائي لأغنية مثلا قديمة أو أغنية حديثة أو أغنية يعني سابقة، أو هو اللحن يشبه الأغنية كما قلنا. وأما إذا كان قد أداها بطور غير غنائي، غير ثاني، وإن كانت هي مطربة، وإن كانت فيها ترويح للنفس، وإن كان فيها ثمة أنه هذه المؤثرات الصوتية أو الدي جي أو اللطم أنه في أيضا بات ويكون فيها إيقاعا، إذا ما دام لم تكن طورا غنائيا لم يكن لحن القصيدة وطورها على ألحان أهل اللعب واللهو، ما كان ضمن الطور الغنائي، فيجوز استماعها إذا شخص موضوعها بأنه ليس طورا غنائيا، ليس طورا غنائيا، فتكون ماذا؟ تكون جائزة. الحالة الثالثة وهي الحالة العويصة، الحالة المشكلة. قبل هذه الحالة الثالثة سمحت سيد، يعني سؤال هنا، يعني إذا كانت هذه قصيدة بهذا اللحن أو بهذا المضمون الثاني ربما وأخذت وأصبحت أغنية، هل هنا إذا الأغاني المغني أخذها من الرادود، لا، ما هو قرأها الرادود على رسله، ما نعم. أخذها من طور غنائي، ماكو مشكلة. الحرمة على المغني، حرمة هو بعد ذاك على المغني. نعم. لكن إذا أخذها من المغني أو بطور يشبه طور الأغنية، هذا هنا إذا كان طورا غنائيا نعم. وطورا شبيها بالغناء، فعند السيد احتياط وجوبي بأنه محرم ولا يجوز الاستماع إليها. هذا إذا شخص موضوعها بأنه ماذا؟ بأنه طورها طور غنائي فمحرم، طورها طور غير غنائي فليس بمحرم. قلت لك الحالة الثالثة اللي هي الحالة الاشتباهية، الحالة اللي فيها أنه ثمة أنا ما أدري أما أنه هذا طور غنائي أو غير طور غنائي. والأغلبية الساحقة أغلب القصائد اليوم واقعا هي في حالة من الريبة والشك، لا يعرف فيها المكلف بأنه هذا طور غنائي، لأنه أغلب فلنقل اللي يستمعون إلى القصائد عادة هم من المؤمنين اللي بعيدين عن الغناء، وما يعرف أنه هذا طور غنائي. الرجل على يعني المؤمنون على رسلهم، يعني ما يعرف هذا طور غنائي، فيبقى في شك، يبقى في شك أنه من تجي تشوف الطور يعني يجلب في نفسك الريبة بأنه هذا بس عايز شوية واحد يقوم يرقص، يعني على في الإيقاع. يعني قلت لك أنه طريقة اللطم إيقاع بغض النظر عن السرعة والشور وإلى آخره. لا هو غير المؤثرات الصوتية، غير الدي جي، غير هو الترجيع هذا الذي من بعض الرواديد ترجيع واصل إلى السماء السابعة فيه، يعني هذا الترجيع اللي هو أنه في حصر الصوت في الحلق، نعم. والإشباع في المد فيه، هذا نعم. هذا بالمناسبة عند مشهور الفقهاء القدماء، العلامة الحلي، الشهيد الثاني زين الدين العاملي، المحقق الكركي، غيرهم، عندهم المعيار في صدق الغناء هو الترجيع. يعني هاي القصائد اليوم 90% عند القدماء أنها ماذا؟ تدخل تحت الغناء، لأن الملاك عندهم هو الترجيع. وأغلبية ساحقة من قصائد اليوم هي لا تخلو من هذا الترجيع، اللي هو أنه حصر الصوت في الحلق والإشباع في المد، هذا بحيث أنه طول الحرف في الحلق، هذا خصوص في عبارة يا حسين وحسين مثلا، هاي يصير بها فهذا عند الكثير من القدماء عندهم كلها داخله بالغناء. عند السيد الثاني نعم أنه لا، مو غناء، باعتبار عند السيد المعيار مو هو الترجيع، المعيار أنه أن تكون على كيفية لهوية على ضمن أطوار أهل اللعب والألحان وأطوار أهل اللعب واللهو اللي هم المغنيين، يعني هذا نعم. إذا كانت هي متطابقة مع الطور الغنائي فعند هذا معيار السيد. لكن احنا قلنا بالحالة الثالثة أنه حالة شك التباس، حالة شك التباس، لا ندري. فما هو المخرج؟ ما هو التكليف عند الشك والالتباس؟ عند الشك والالتباس أنه بعد يجوز من باب شنو؟ من باب أنه كل شيء لك حلال حتى تعلم، إلى أن يجيك أنه بحيث تشخيص دقيق لموضوع هذه القصيدة بأن هذه القصيدة طورها غنائي. يجي لك واحد من أهل الاختصاص اللي سامع مثلا الأغاني كذا، يقول لك يا ترى هذه على طور الأغنية الفلانية، بعد ذاك الوقت انت صار عندك علم، استبنت الأمر، فبعد محرم عليك أنه سماعها.
أما إذا بقيت في دائرة الشك أنت وما تدري، الأصل ها هنا ماذا؟ كما قلنا أصالة الإباحة. فكل شيء مشكوك في هذه كما قلنا الأمور، القصائد الملتبسة المشكوكة اللي بها شبهات أنها ماذا؟ أنها أطوار غنائية أو لا، فهذه أنه يجوز الاستماع من باب ماذا؟ من باب أنه الأصل العملي، من باب الأصل العملي، أنه عند الشك ماذا؟ عند الشك أنه الأصالة الحلية، أصالة الحلية. لكن تبقى أستاذ حسام أنها خلاف الاحتياط، خلاف صح. أن لما يقول لك بأنه يجوز السماح، بالتالي هاي القصائد اللي أغلبها تعرف أنه لا الاحتياط بأنه ماذا؟ أنه الاحتياط حصل على كل حال. أمير المؤمنين عن الاحتياط في الشبهات الموضوعية له كلمات كثيرة في رجحان الاحتياط. قال مثلا الوقوف عند الشبهات خير من اقتحام الهلكات. هذه شبهة، أنا ما أدري بأنه هذه طور أغنية لو مو طور أغنية، خصوص قلت لك مع الترجيع الموجود، مع الإطراب الموجود، مع الإيقاع الموجود، يعني حالة صار بعد تهريج واستهتار، مو لأنه يعني خصوصا إذا قلت لك يعني بعض الآلات هذه المؤثرات الصوتية وغيرها، على أنه دليل على أنها ماذا؟ على أنها محل فلنقل التباس، أنه حتى غير من هو على ملة الإسلام يسمعها. هذا شنو اللي جابه؟ شنو اللي دعاه؟ الأطفال يعرفون الحسين؟ لو هذا الكافر يعرف الحسين؟ شوف انت مقاطع بالفيديو بعض القصائد هاي اللي محصلة يعني مشاهدات مليونية، الكفار يسمعوا. هذا شنو اللي جابه إلها؟ جابه له شنو يعني؟ يعرف زينب عليه السلام، لو يعرف علي الأكبر، لو يعرف العباس، جابه له شنو؟ اللي جذبه شنو؟ جذبه هو هذا الإيقاع فلنقل المثير، هذا انه الطرب الموجود في لحن هذا القصيده اللي جاي يجعله شبيهه بالطور الغنائي، بحيث لا انه علقها امام طفل راسا يقوم يرقص. طيب سمحت السيد، يعني معذره هنا البعض يقول انه هذا ياتي من باب اثاره الحماسه، وهذا الترجيع هو انه استماله قلوب الجمهور، وبالتالي في التشويق وفي التحزين وفي التفريح، وبالتالي انه هذا الامر ياخذ بس يبقى خلاف الاحتياط. احكي مو عنه اقول حرام في الامور الملتبسه، الا اذا شخص موضوع بان هذا طور غير قلنا بانه حرام. نعم، لا نتحدث على الملتبس عند الالتباس، عند الشك، عند الشبهه الموضوعيه. انت يا سيدي الكريم ما هو الذي يمنعك من الاحتياط؟ امير المؤمنين يقول الوقوف عند الشبهات خير من اقتحام الهلكات، يقول دع ما يريبك الى ما لا يريبك، يقول حلال بين وحرام بين وشبهات، فمن ترك ما اشتبه عليه فهو لما استبان له أترك. أنت إذا أنه تركت الأمر المشتبه به والملتبس عليك، إذا تركته أنت لا تترك الطور المحرز بأنه أغنية، أنت ما هو دون تركته، فما بالك بما هو ماذا؟ بما هو مشخص أنه طور غنائي، طبعا تتركه. أنت ما هو دونه، يقول فهو لما استبان له أترك. أمير المؤمنين عليه السلام أورع الناس من ترك الشبهات، أورع الناس من تركه. أخاك دينك فاحتط لدينك. سيد الكريم شعر الحسين ما انحصرت باللطمية المشبوهة اللي على روح اسمع